سعادة الوزير، ما بين الجسر هذاك تاع اللي ورتينا هي 5 كيلومتر. اه، l'autre pont اللي حبسنا فيه جاي. نعم. ايوا. هي 5 كيلومتر. de l'autre côté. c'est même نفس الواد، نفس الواد، très bien. c'est l'embouchure، هذا يقولوا له واد بني حله وهذاك يقولوا له واد بوسلام. وهذاك شكون اللي يدخل فيه هذاك؟ c'est la SAPTA. toujours SAPTA. toujours SAPTA. Même un ouvrage qu'on va visiter tout à l'heure. في الحمام هذاك من تحت. donc هذا يهم ثلاث ولايات. هذا حتى يعطيو لي معلومه، يقول لك حتى في وقت الاتراك يعيطوا له طريق السلطان parce que très important حتى يوصل ها ولا المير تاع حمزه وجا حضر معنا اليوم، المير الكل جاو فيها. هاني جاو الكل. عند ال pont هذا. ان شاء الله. Il est tout proche de l'ouvrage اللي تخدم فيه SAPTA. À côté. Il est à 4 km. 35, voilà. chemin de wilaya 35. C'est le chemin de wilaya 35 avec le chemin de wilaya 4. Il a 74. احنا عندنا واحد مثل سيد الوزير، عندنا في البلاد يقول اهلا باللي جا وجاب. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله ويجي يدي الخير ونعطيوه الخير. هو اولا الوالي تاع البرج الحالي اللي خدمنا مليح مع في ولايات اخرى، خاصة الولاية الاخرى. ان شاء الله في بشار خلي عليكم بالخير والخمير في الولاية هذه ان شاء الله، ويجي مع خير كبير ان شاء الله. فهمتني؟ هذه الشيء الاول. الشيء الثاني، الاستقبال هذا والبرنوس ما عندوش ثمن. لا لا، سيد الوزير، يشوف طريق الوحدة المغاربية من الشرق للغرب اللي يربط هذه طريق الوحدة الجزائريه. وهذه طريق الوحدة الجزائريه، وربي يطول في عمرك ويطول في عمرهم فيما راهم في خدمة الجزائر. ان شاء الله. ورانا هنا في مكان تاع يربط ثلاث ولايات ها. ومجاهده. ومنطقة عندها على الأقل 1000 في المنطقة هذه فقط 1000 شاهد. ها. هكذا شحال؟ 1002. 1002، والدائره هذا اول دائرة. وتسهلوا كل خير. هكذا ناخذوا قرار هنا في علمات، اولا اليوم يتسجل الجسر. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. راح نشوفوا les structurations ديال l'opération فقط تاع SAPTA يدير étude de réalisation، d'accord؟ نعطيك tout de suite، d'accord؟ تجي SAPTA نعطوها لها direct SAPTA دير la fiche bien sûr باش و négocier لكم، نعطوها sur place. مادام راهي هنايا، تجي الشركة SAPTA العمومية تخدم الجسر tout de suite اللي عنده اهمية قصوى وراح يربط ثلاث ولايات هذه في خير كبير للمنطقه، راح يفك عزله عن المنطقه، راح كذلك التنقل بين ثلاث ولايات يكون عنده سهولة كبيره، وراح فعلا رد الاعتبار للمناطق هذه اللي تحتاج تستاهل كل خير. الله يجازيكم، الله يجازيكم، الله يجازيكم. tout de suite مع SAPTA ديروا la fiche technique تاعكم، vous discutez les prix وما نستناوش ni la loi tout de suite on inscrit. بارك الله فيك، بارك الله فيك، الله يجازيك، الله يجازيك. فريد. مبروك عليكم. الله يجازيك سعد. عندنا من الفوق 6 كيلومتر الجسر تاع بني الولايات ثلاث كامل، برج بوعريريج. مبروك عليك. الله يبارك فيك. تستاهل كثر سيد الوزير. ان شاء الله. لا نهار نضربوا بها مثلا ان شاء الله. 21. الصحة.